كنا ثلاثة، ثلاث أصحاب ما نفترق، كبرنا سوا وتقاسمنا كل شيء. سامي كان أكبر وأقوى واحد فينا. عرفتيني؟ كيفك؟ كيفك؟ صرنا زمان ما شفنا بعض. شي سنتين ثلاثة. آخر مرة شفتك كنت على الطريق. على الطريق. مزبوط، سلمتي علي. هيك. حكيتيني عن أولادي، سألتيني عن أولادي. هيك. بس علقت الحرب أخذتهم بال 2006 على فرنسا. فيليب، باتريك وسامي، c'est une même famille. C'est la même famille. حياتك شو بنعمل؟ حبوا يعملوا حرب، عملوا. شفنا شو نتيجة.